السلام عليكم الخوت، بخير هانيان، اموركم مزيان. قدموا لكم هاد الماكينة فوشار جوج فيترينات، داكشي مبهر تبارك الله، اللهم بارك. ديما الجديد غنبرعوكم ان شاء الله، من الفوق ما كاين غير الجديد. انا الاناره اشهار ديالها بوب كورن مكتوبة، داكشي بالالوان، اللهم بارك. داكشي راه اللهم بارك اللهم بارك. حنا ديما نبرعوكم التويشيات، كندخلوهم لكم جدادين. هادي راه دايرة كاملة هكا مكتوبة. هادشي راه كيطلب لنا خدمة، كيطلب لنا وقت، وكا خصنا نبرعو ال client بشي حاجة جديدة. انا الخوت اللهم بارك، اشهار ديالها بوب كورن مكتوبة بالليل، راه كيعطي واحد المنظر تبارك الله اللهم بارك. داكشي يا سلام، وراه دايرة كاملة هكا. ها الواجهة الاخرى عاوتاني، اللهم بارك ويزيد في ذلك. انا الخوت مشروع تبارك الله اللهم بارك، داكشي ناضي. يلا ما نطولش عليكم، هانتوما شفتوا الاشهار ديالها بالليل كيفاش كيبان. انا غادي نكمل معكم الفيديو. انا الخوت اللهم بارك، خدمة كيفاش طالع دابا هنا من داخل المحل. كنصورو لكم البياسه، شفتو كيفاش دايرة اللهم بارك. فيها جوج ديال القويملات، وحده البيضاء وحده الملونة. شفتو الخدمة كيفاش كطلع على السطح ديالها خوتي، finition داكشي fini اللهم بارك. الخدمة كنصوبو شي حاجة ناضيه الخوت، شي اللي كاين. هادي مازال مبيعوش، اللي بغا يتواصل معايا مرحبا به. بالنسبة للضو ديالها راه ماشي غير ديال الالوان، راه كاين الالوان وكاين هذا ديال هاد الفيترينا ديال الداخل، ها هو راه كاين على الضو اللي كيضوي لتحت. اما هذا كيبقى كاشهار، هذا كيزين المشروع وصافي. كرارسه كتبان عاوتاني اللهم بارك. ها هو الضو ديالها ديال الداخل، وراه الضو ديال الاشهار من الفوق ديال بوب كورن مكتوبة تمايا من الواجهات كاملين. وهذا الضو عاوتاني بغينا نوقفوهم راه توقفوا. مثلا انا نوقف هذا، انا وقفت هذا وهذا بوحديتو. بغيت مثلا نشغل غير ديال الفيترينا لتحت، بغيتي تطفي ديال الفيترينا شعل هذا تا هو بوحديتو عاوتاني. يعني كل حاجة وبوحديتها دايرين. داكشي راه كنعطيو حقو خوتي، هادشي اللي كاين اخوتي. بياسه اللهم بارك، هانتوما كتشوفوا الخدمة اللهم بارك. هذه ان شاء الله مولا غادي يديها لتيفلت، هي واجدة راه غادي يجي يديها ان شاء الله. انا غادي نفتح الكراج نصور لكم من داخل المحيله الخوت. هانتوما اللهم بارك، هذا couleur طلع فيها اللهم بارك، داكشي غيز اللهم بارك. راه كنصوروا لكم من داخل المحل، وراه ما كنكذبوا حتى على شي واحد وما كنصبوا حتى على شي واحد اخوتي. نتوما كتشوفوا اللي بغى يخدم على راسو، الوقت عيانه وكلشي تزاد، كلشي غلا، كلشي اللي بغى يسترزق الله على راسو اخوتي. راه غير بلا ما تجي الصيف زعما عاد تقول غادي نخدم بها ولا شي حاجة، تخدم ديما راه دور العام، دور العام كتبقى خدامه اخوتي. هانتوما الخدمة اللهم بارك، راه مشاريع مربح هذا. هانتوما اللهم بارك، l'installation ديالها اخوتي هما هي ال plus وال moins وبوطه صغيرة صافي. اما الداخل ديالها اللهم بارك، هانتوما راه كلشي blindé cadre بال tibère ماشي بال corner، طاولة مع الحيوط مزير الكاغيط. ها هو بغيتي تبلج البويبه ديالك عاوتاني تبلج، راه كنديروا لها القفيل، ها هي تبلجها هنايا. ايوا الشيء اللي كاين الخدمة بلا ما نقويو عليكم الشرح بزاف، داكشي راه ساهل ماشي شي حاجة. يعني من هنا كدير la marche، ها هي هنا كدير la marche، ها هو كيدور داكشي مغيز تبارك الله. الشي اللي كاين الخوت، المهم اللي بغى يتواصل معنا باش ما نقويوش عليكم الشرح بزاف اخوتي، وراه باش نطولوش الفيديو بزاف. اللي بغى يتواصل معنا مرحبا، وراه كنديروا شي حاجة من القلب. نتعاونوا مع الدراوش، كنقضيو الغرض وكنديو واحد البركة وغاديين مع الوقت. هو هذاك التوصيل راه كاين جميع في المدن في المغرب كامل، اللي بغى يتواصل معنا راه كاين التوصيل في الكيران، كاين شركة النقل. دابا راه التوصيل ولا موجود الحمد لله، كلشي موجود، كلشي موجود. اللي بغى يخدم على راسو خوتي موجود. بغيتو تجيو للمحل اجيو للمحل، مرحبا بكم. ها هو المحل، حيتو تصيفطوا لنا الفلوس نصيفطوا لكم البياسه، مرحبا. هادشي اللي كاين، والسلام عليكم.